ما تجيبي مانجا وولادك يفتحوها ويجوا ياكلوها ويلاقوها مش احسن حاجه كده وغضه او طعمها مش مسكر يعني، قومي جايه لفاها في كيس وعناها في التلاجة، وبعدين هاتي لهم علبتين زبادي، هاتي عليهم علبتين زبادي ومعلقه او معلقتين كريم شانتي، وتعالى نعمل احلى طريقه عصير مانجا بقشرها على احسن من المحلات 1000 مره. انا حطيت علبه ونص عشان بنتي كانت واقفه جنبي واخدت بقيه العلبه التانية. حطيت كده علبه ونص من الزبادي، تقدري تحطي 2 اللي يريحك بس يا مكه. وبعدين قطعي المانجا بقشرها، شيلي طبعا البذر والسكر اللي تحبيه، المقدار اللي تحبيه حطيه. انا حطيت دي 100 كوبايه كده، ورجعت حطيت كمان 5 معالق كمان عشان كانت مش مسكره قوي، وحبه ميه متلجين بقى عشان يمشوا الخلاط بتاعك. عندك هاند بلندر اضربيه، اضربي بيه في الخلاط او في الخلاط واعمليه اللي تريحك اعمليه يعني. قلبيها بقى كده وقومي جايه حطها في قلب الخلاط بتاعك، وبعدين اضربها ضربه مبرحا كده زي ما بيقولوا، نعمها جدا، حاولي تنعمها جدا. هما هيجوا في الخلاط 1.5 تقريبا، وانا هرجع ازود حبه سكر كمان، فهاخد حبه من المقدار واضربهم بالسكر التاني يعني. المهم ما علينا، المهم ان هما ينضربوا ضرب كويس. هاتي بقى المصفى بتاعتك في قلب الشفشه او في قلب بوله او في قلب اي حاجه، وقومي جايه حاطه ده مش عصير يا جماعه، ده حاجه كده عامله شكل القشطه قسما بالله. اللي حصله نصيب وشرب منه قال لي تسلم ايدك بجد، جربوه ان شاء الله يعجبكم جدا يعني. كده كده احنا في موسم المانجا، والمانجا عندنا كتير، ايا كان بقى يا غده مسكره اي حاجه اعملوها، كده كده النتيجه هتطلع واحد يعني. بس دول فعلا احنا كنا فتحناهم وطلعوا مش مسكرين. طبعا المانجا تقيله فخفتها بشويه ميه، تكوني بقى محضره معاكي مكعبات من التلج، ممكن تضيفوا عليها كمان قطع من المانجا تبقى نظام راني كده يا مكه، تبقى نظام راني كده في قلب الكوبايات يعني، تاكلوها بالمعلقه. صفتها ما طلعتش غير دول. عاوزه اقول لكم اصلا ان القشر كمان بيدي المانجا تقل وكثافه، لدرجه ان احنا لما بنيجي نخزن المانجا وبنيجي نقشرها بناخد القشر اللي بيطلع من كميه القشور كلها ونقوم جايين عاملينها عصير. المهم تعال بقى نشوف احنا هنقدم العصير بتاعنا ازاي. الكوبايات بتاعتي دي لسه جايباها جديده، عجبتني وجبتهم 3 بس، هما 3. قلت بقى عايزاها من فوق كده، وحطها بقى في شويه سكر ابيض شويه سكر ملون. تقدري تعملي حبه سكر ابيض على معلقه مانجا من دي، وتقومي جايه ضربها كده وعصا كوبايه منها. بصوا الفينش الاخير ده بتاعكم انتوا زي ما تحبوا يعني. اقسم لكم بالله ان الكاميرا اصلا ظلمه المنظر وظلمه اللون، والاضاءه عندي اصلا مش احسن حاجه يعني، بس انا هوريها لكم حالا من تليفون ضيوفنا هيعجبكم جدا يعني. حطي بقى مكعبين تلج اهو، تقدري زي ما قلت لك تزودي مكعبات مانجا اللي ريحك اعمليه. الكوبايات بتاعتي كان منظرها حلو جدا ورهيب، عجب كل اللي شربوا منه. قدميها بقى على الصينيه كده بتاعتك، وكان عندنا اطفال طبعا والكوبايات دي كبيره عليه. بصوا يا جماعه منظر المانجا من التليفون بتاع جيراننا، وطبعا مكه لازم تانسنا يعني. شكله حلو قوي بصراحه، بشاليمو بقى او من غير شاليمو اللي تحبيه. بنتي اللي كانت بتعمله وبتحطه كانت فرحانه بيه وكده. كملت انا بقى بقيت عدد الاطفال كله بالكوبايات الصغيره، وعلى وشهم حبه سكر ملون. ده سكر ملون كان عندي الوان كتير كده على بعض، فمديني بصراحه شكل الجرنشه جميل جدا. وده المنظر الاخير، وربنا يحسن ما بين ايديكم.